الإخوة المتزوجون باقي 40 يوم على رمضان، إذا في رأسكم شيء طلعوه من الآن، لا تشغل العلماء بفتاوى، أنتم ومداعباتكم والله شهدها. العالم صايمين وأنتم كل شيء سؤال، داعبتها وداعبتها، حكحكتها وحكحكتها، شوفوا على وجوهكم أنت وهي شهر رمضان قوم. وكالعادة سوف تبدأ أسئلة النسوان على القنوات الدينية. يا شيخ زوجي يداعبني أثناء الصيام، هل أفطر أم لا؟ داعبوك 4 قرون في قرابة، وين كنت السنة كلها ما تجرب إلا في رمضان، باقي 42 يوم لرمضان، تداعبوا لو ما تخرج عيونكم. قريبا في رمضان المتزوج في النهار يشوف زوجته نانسي، وفي الليل ترجع ياسين بطوش. أنت مش أنت وأنت جوعان.